اكو هو. هسه غير جاي يمك، غير نسولف. هسه كضيت التليفون وسكتت، غير جاي نحكي شبيك. خوي هسه جبت لي بس حق وشبس وما ادري شنو قدامك نعي، غير نسولف. تريدنا اروح؟ اروح والله. خوي شبيك؟ شبيك انت حنبقازي؟ بس فهمني، مريض عقلك واقف؟ خوي هسه باوع علي، عندي شغله وياك، بس باوع علي، بس باوع باوع، ما عندي شيء والله، بس باوع عليك يا والله. علي لو عشاش؟ لا عشاش. عليك اي والله، دي الله عيدها بعد يا حنبقازي. عليك؟ اي عليك والله يا اخي.